السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم عالم اسراء رجاء. نتمنى دائما نلقاكم بخير وعلى خير، بصحة وعافيه يا رب. قبل ما نبدا la vidéo تاعنا اليوم، نحبكم كامل تصلوا وتسلموا على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ما تنسوش ديروا j'aime، تشتركوا وتفعلوا الجرس يصلكم جديد القناه. وحشتكم بزاف بزاف. اليوم جبت لكم vidéo un peu spéciale، ديتكم جولة خفيفة للبحر. هاد la vidéo كنت درتها قبل رمضان. انا نبغي نروح للبحر كي يكون خاوي ويكون calme، هكذا نستغل راسي، كيفاش هكذا نشوف جمال الطبيعة في خاطري كما يقولوا. على بالكم بلي في الصيف نستمتعوا بالبحر، ولكن ماشي كما يكون هكذا خاوي، تسمعوا الامواج، تسمعوا الطبيعة كيفاش تكون تتكلم. Par contre على بلي في الصيف تروحوا تبحروا وتوليو لدياركم parce que ما تسمعوا والو، الهش الغاشي. وهذه هي، ديتكم اليوم جولة زوج تاع الشواطئ، شاطئ رجقون هذا وشاطئ سي مدريد. دوك تشوفوا، وكاين من هي شاطئ سيفاكس، كنت déjà درت لكم فيه une vidéo العام اللي فات، parce que كانت تبحيره واحدة درتها في الصيف اللي فات هي في شاطئ سيفاكس. هاد العام بزاف مليح، داروا فيه les toboggans. دوك ان شاء الله نروح ونشوف لكم الاسعار ون partager معكم une belle vidéo. بالكم حنايا كاين هادو les résidences، كاين des hôtels هكذا صغار، الناس اللي بغاو يكريو هنا. على بالكم راكم تشوفوا جولة بزاف شابه، وكاين بلا مقاطع ما نحيتلكمش فيهم le son، خليتكم تستمتعوا بالصوت تاع البحر وهدوء تاعه. بالكم كانوا كاينين des familles قلال هكذا جايين حواسين ما فيش. راكم تشوفوا منظر بزاف شباب، تشوفوا البحر كان calme، وهذيك راكم تشوفوا فيها من هي هذيك جزيرة اللي في وسط رجقون. راكم تشوفوا منظر بزاف شباب. هنا بعد ما درنا جولة خفيفة في شاطئ رجقون رحنا لشاطئ مدريد. كم تشوفوا رانا غير فوق الجبل نطلو، parce que عبالكم جينا غير حواسين هنا، بغينا نستمتعوا بالمنظر تاع البحر فوق الجبل. vraiment فوتنا نهار بزاف شباب واستمتعنا بالطبيعة. عبالكم باللي الجزائر تاعنا فيها اماكن سياحية بزاف شابة، نتمنى انكم ت profiter وتروحوا لها. كاين عدة اماكن حنايا، عبالكم بلادنا بلاد السياحة، ولكن شوية راهم هكذا كاين بزاف يقولوا باللي ما عندناش فين نحوسو. حنايا بلادنا جمالها ما يكملش. هنا راكم تشوفوا هذا المنظر، هنايا كاين هاد البلاصة يعيطوا لها زوانيف. انا c'était la première fois نروح لها. هنايا كاين بزاف اللي يقدوا les jeunes يهودوا حتى لتحت، mais شوية danger. هنايا حاجة اللي عجبتني dégradation تاع les couleurs تاع البحر بزاف شابه. نتمنى هاد la vidéo تكون عجبتكم، ت partager وها مع les amis تاعكم، تروحوا تزوروا هاد الاماكن اللي بزاف شابه. بقى لي غير نقول لكم الى اللقاء مع فيديو اخر ان شاء الله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.